عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، اليوم عندنا تكاشط للبيع. هاد التكاشط اللي غندوزو اليوم كاملين للبيع. كما كتشوفوا هذه التكشيطة بالثوب ديال الثليجة مبرة، فيها des strass ومخدومة بالتعصاب ديال الليد والخياطة ديال الماكينة. الثوب ديالها راقد ورائع ديال التكشيطة، تكشيطة ديال الثليجة مبرة، يعني موديل جديد ديال هاد الثوب هذا. كما كتشوفوا الخياطة ديالها كتجي بالتعصاب. الثوب التحتاني ديال سميتو راه دايرين crêpe cadé، crêpe cadé ديال اللي دايرينو في القفطان. القفطان اللي بغيت تلبسيه غير بوحدو راه يمكن يتلبس بوحدو، بغيت تلبسيهم بجوج راه تلبسيهم بجوج. يعني التحتاني راه كريب والفوقاني راه الثوب ليجا مبرة، brillant وفيها les strass. اللوين ديالها راقد ورائع. التكشيطه ديال المناسبات ديال الحضور. بالنسبة لهاد التكشيطه هادي الثمن ديالها راه كدير 1800 درهم. يعني كما كتشوفوا الموديل ديالها راقد ورائع. بالنسبة للعبار ديال هاد التكشيطه راه الكتاف عندنا 40، الطول ديالكم 60، الصدر 30، les hanches الحوض 33، والطول مترو و60. نعاود العبار ديالها: الكتاف عندنا 40، طولكم 60، الصدر 30، les hanches 33، والطول مترو و60. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فيما كنتي كتوصلك حتى للدار. الا عجبتك التكشيطه هادي راه تواصلي معنا في الواتساب، كتعطينا المعلومات ديالك وحنا راه كنرسلوها لك، يعني فيما كنتي سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. الثوب التحتاني الثوب راه crêpe cadé، crêpe يعني qualité مزيانه ديال الثوب ديالو رطب وحرير، وراه يمكن يتلبس بوحدو الا بغيت تلبسيه بوحدو. يعني الخياطة درنا ليه الضفرات مدوبلين ودرنا ليه هاد القفطان التحتاني راه جا داير في الفصاله ديالو، يعني راه داير ما فيهش فتاحي، والدفينه هي اللي درنا لها الفتاحي. يعني التكشيطه الفوقاني هو اللي درنا ليه الفتاحي والتحتاني درناه داير. حتى الا بغيت تلبسي القفطان بوحدو راه كتلبسيه. كما كتشوفوا التكشيطه الظهر ديالها هو هذا، يعني التكشيطه ديال المناسبات ديال الحضور، تكشيطه راقية ورائعة. الثمن ديالها كدير 1800 درهم. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوفوا الموديل ديالها ثوب راقي ورائع. فوقاني راه درنا ليه الدفينه درناها بالفتاحي، والتحتاني درناه بال crêpe cadé بالضفرات وداير ما فيش فتاحي. الا عجبتك التكشيطه راه تواصلي معنا في الواتساب وتعطينا المعلومات ديالك وحنا راه كنرسلوها لك سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. غادي ندوزو لموديل واحد اخر. عندنا هذه التكشيطه حتى هي بالثوب ديال الصاري، الصاري الهندي. كما كتشوفوا الثوب راه راقي ورائع، الخدمة ديالو طرزات يعني راه متقونين، الثوب راه ما كيتشنتف ما والو، يعني كما كتشوفوا راه متقون في الخدمة ديالو من جوج مزيان. خدمناه بالتعصاب، يعني دوبرنا ليه التعصاب ودرنا ليه القفطان ديالو التحتاني بالثوب ديال الكريب، يعني راه كيكون لاصق معاه فوقاني لاصق مع التحتاني، هذا كيتلبس لبسه وحده. بالثوب ديال الصاري عنده الفتيحات في الجناب. الثمن ديال هذه يعني كتبقى حتى هي ب 1800 درهم، الثمن ديالها 1800 درهم. بالنسبة للعبار ديالنا، العبار عندنا في الكتاف 44، عندنا في الطول الكم 63، عندنا في الصدر 32، عندنا في les hanches الحوض 33، والطول مترو و62. يعني الموديل ديالها راقي ورائع ديال التكشيطه بالثوب ديال الصاري، والخدمة راه الخدمة ديال التعصاب بالليد والخياطه ديال الماكينة، يعني دوبلنا ليها التعصاب. يعني الخدمة ديالها راقية ورائعة ديال التكشيطه بالثوب ديال الصاري ديال المناسبات. الا كنتي عروسه او عندك شي حضور، عندك شي مناسبة، كاين شي عرس وما عندكش باغا تاخذي تكشيطه، يعني هذه التكشيطه مناسبة. الثمن ديالها راه كدير 1800 درهم. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور. اللي بغى يتواصل معنا راه تواصل معنا في الواتساب. الا عجبك هاد التكشيطه هذه عجبتك راه تواصلي معنا في الواتساب، كتعطينا المعلومات ديالك وحنا راه كنرسلوها لك سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. نعاود العبار ديال التكشيطه: الكتاف عندنا 44، طولكم 63، الصدر 32، les hanches الحوض 33، والطول مترو و62. الثوب التحتاني راه الثوب ديال ال crêpe، qualité مزيانه ديال الثوب، حتى الفوقاني تا هو راه qualité مزيانه ديال الثوب. الخياطة تاهي راه بالتعصاب، يعني الخياطة اللي بغيت تخيطها 1500 درهم، اللي بغيت تخيط هاد الخياطة هادي راه كدير 1500 درهم. درناها بالتعصاب. كما كتشوفوا الخدمة ديالها راقية ورائعة بالثوب ديال الصاري. الثوب راه qualité مزيانه ديال الثوب. الا عجباتك هاد التكشيطه راه تواصلي معنا في الواتساب، كتعطينا المعلومات ديالك وحنا راه كنرسلوها لك يعني فين ما كنتي توصلك حتى للدار. كنتي باغا تخيطي، كان عندك ثوب باغا تخيطي، راه تواصلي معنا في الواتساب، يعني راه كنديروا الخياطة. يعني الوقت اللي بغيتي راه كنوجدوها، الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. غندوزو لموديل واحد اخر. عندنا هذا الموديل الاخر حتى هو بالثوب، حتى هو ديال الثليجه، ثليجه مبره مخدومة حتى هي بالتعصاب. الثوب التحتاني راه ديال لاساتان حرير. بالنسبة للعبار ديال هاد التكشيطه عندنا في الكتاف 41، طول الكم 59، الصدر 30، les hanches حوض 34، والطول مترو و55. نعاود العبار ديالها، الكتاف عندنا 40، طول الكم عندنا 59، الصدر عندنا 30، و les hanches عندنا 34. الثمن ديالها كدير 1500 درهم، وثمن الخياطة كدير 1400 درهم. يعني الا بغيت تخيطيها 1400 درهم، هذه طالعه دايرة 1500 درهم. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين سيدي بنور في دكاله. يعني ما عليك الا تواصلي معنا في الواتساب، الا عجباتك التكشيطه وجات على قدك راه تواصلي معنا في الواتساب، والارسال راه كنرسلوها لك، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. هذه حتى هي عندها الفتيحات في الجناب، راه ديري لها فتاحي. كيكون القفطان بحال ما هكا طالع بالعقاد، مسدود بالعقاد، والفوقاني راه كيكون محلول. حتى هي مخدومة بالتعصاب بالثوب ديال مبرة ليجا، الموديل ديالها راقي ورائع. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، ما تنساوش كذلك تبارطاجيو الفيديو، شاركوه مع الاصدقاء ديالكم، يعني في الجروبات في الواتساب او في الفيسبوك، لكي تعم الفائدة على الجميع. الا كانت شي وحده باغا تاخذ تكشيطه وما لقاش، راه لوحي لي هذا الفيديو هذا، راه تفرج فيه، الا عجبتها شي حاجة مرحبا. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. يعني نعاود العبار ديال التكشيطه، عندنا الكتاف 41، طول الكم 59، الصدر 30، les hanches 34، والطول مترو و55. الثمن ديالها كدير 1500 درهم. ندوزو لموديل واحد اخر. عندنا هذه التكشيطه حتى هي بالثوب ديال الثليجه، مخدومة حتى هي بالتعصاب وبزواق المعلم ديال الماكينة. يعني هاد التعصاب راه كيتخدم بالليل. الثوب التحتاني دايرين ليها الثوب ديال روزا، يعني راه كيجي لاصق قفطان مع الدفينه، كيتلبس لبسه وحده. كما كتشوفوا ال finition ديالها راه دايز نقي. بالنسبة للعبار ديال هاد التكشيطه عندنا في الكتاف 41، طول الكم 60، الصدر 31، les hanches 33، والطول مترو و60. الثمن ديالها كدير 1500 درهم، وثمن الخياطة كدير 1600 درهم. لارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. كما كتشوف الموديل ديالها كيجي راقي ورائع ديال التكشيطه. الا كان عندك توب بغيت تخيطي هاد الخياطة هادي راه تواصلي معنا في الواتساب. سواء كان عندك توب اللي بغيت تخيطيه كترسليه لينا، او كنتكلفوا بتوب وخياطه. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للمحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي باغا تخيطي او باغا تاخذي، يعني راه فين ما كنتي راه كتوصلك حتى للدار. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بال partage وبالضغط على زر الاعجاب، شجعونا باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم اخر الموديلات اللي كنخدموا في المحل، كنشاركوا معكم. وهكا مثلا الا كنا خادمين شي حاجة للبيع راه كنشاركوها معكم. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.